مرحبا بكم مرة أخرى في l'épisode 2 متاع Minecraft PE avec Mine Lover اللي هو ذياب رمضان وادم Gaming. كيما تشوفوا في l'épisode 1 عملنا une maison وعملنا برشا حاجات اخرين وقدينا، اما ماينينا l'épisode وخذينا برشا coal ولقينا الحديد bien sûr وجينا معكم في l'épisode 2، so enjoy. Thank you for watching and fuck you. Oh yeah. Oh yeah, I'm ready for ya. Ready for ya. نبتو نفدك ماينيو. الولاد. Okay، on tombe miner. عندنا نحن الواحد. شنو؟ On fait un fourneau. نسيت ما عملتش fourneau، ما قول لي المرة الجاية. تو نفعل fourneau ونطيب steak. Non non، تو نعمل الحديد ونعمل برا لوجه حديد ادم. اه. لوجه باش حديد. نهبط، مو لقيت انت قبيل؟ لقيت هذاك، مشيت طيبته. جي في التركينة هذه نهبط. انا تركين دارنا ابعد. نهار اثنين 6 تو نجي نتفرج فيك. با. باش يتستيوك الجمعة. في بالي. اي، تلعب à l'aise ها؟ نلعب à l'aise. صحيح، تلعب كيما تلعب مع الناس الكل. به. من غير خوف. ها. تلعب بالأداء. نعرف. اسمعني، يضربوا شوفوا خاطر كل واحد يحب ينحي بلاصته، فهمت؟ به. ضربوا ما تخافوا. كما قال لك انا، كيما تو تكور معاه هو وتكور مع جماعه لعب هكاك شي مخبيخ. قال لي دي يكور كيما كور معانا كان واحد، قال لي مش نحي بلاصه نطرق دابا راسك دي. حاضر. ادخل معايا. يحكيو معاك على الضرب. شكون ديتي الفالح؟ ديتي الفالح فين؟ رجمي بيه. درموا المالع. لك مجبورة. جوه اللوح مخيبهم. كسرت لي. البيوجة. ناخد شي واحدة أخرى. عرفت الماين. حتى انا تكسرت لي، اما عندي بيوجة. ليه؟ اجي جيب لي torch. نجي ونجيب لك torch. حاضر، نجيب لك صاحبي torch. وينك انت؟ هاي فركس علي، شوفني، شوف اسمي انا بطري في حضرات. هبطتها في الدار. هبطت لي مش في الدار. ظهر لي ضيعت الدار. بدي انا قريب للدار، بعد شوي تلقاني. ما لقيتيش الحفرة اللي هبط معي. خلينا نلقاو الدار. الدار تلقى الدار تلقانيا. احلف والله معناتها ما هبطت ما ينيت في وسط الدار. والله ليه؟ كلامك يا هذا في في خاتي زامورانو. كسرت لي يا سي خرا. شنو اللي تكسرت لك؟ Pickaxe. استنى استنى. انا جيب لقيت لي معاك الدار. Pickaxe واحد. تلقاني لاني بهذيك. وانت هبطت في الدار هي هي. والله العظيم ليه، شوف باش نبهر. نجيب لك. كابل pickaxe وجيب واحد torch. تو المعمر باش تلقاني انت. تقولي زعما نمشي، تقولي لازم نكون مستعد. وينكي؟ سأقتلك. كسرها الواحد، تكسرت pickaxe وتيجي. شد. يا ويلي ماني نشوف فيه. كمل مايني على روحك. إيه. مديت لك. ضعيفة. باهي، تو نمد لك واحدة أخرى. ورا بجيب، ورا مش نجيبها واش. أنا مديتها لك. جيتك ترى شوف. كي تتكسر. عندك هاكا مديت لك، قوش عليك، مديت لك كعبة جديدة. اجي اعطيني كعبة torch 6 كيكا باش كان ظلمت على الدنيا. شد كسرهم شد. هكا. تعرفش تعطي خاطر. ليه نعرف نعطي انا باش نمدلك 10. قد خديت 3. هكا 3. خديت الرابعة. هاي الرابعة. غادي عندك. عندي 5. زيد خذ هذه. ياك هو. زيد خذ هذه هكا حليتك بها تو. خلنا نطلع انا. بعديك انت اطلع وارجع للدار. خلنا نمشي نسد هنا. لقيت حديد. لو جديدة تلقى. بس انا دارنا انا باش نقمرها راه. شو وين حديد يعني شو مبني؟ دارنا كل عادة باش نقمرها باش نعمل قدامها السمعة. طيب. السمعة. بالرسمي تبدا بعيدة هي. قضي عليها. يا ما نجم نعمل دار نتاع شجرة. بدلك. مطرقة كنت تعمل. لقيت التراب. طيب نكسر بيتي. يا الزحي هذا كله هبط ولا لقيت شيء. ريت. سيش نحن ريكوردي يا صاحبي. أني ضويت هذا. شو كيف ظاهرة من بعيد دارنا ولاد. كي تطلع أشوف. شو انا صنعت حديد كاش نعمل البيكس باش نعمل بلار بي بلويش باش نعمل بي هكاك ما ظهر لي باش نعمل بلار. شو انا باش نقعد مايني لين تتكسر لوحدي. لقيت الحديد. احلف والله. اجي عم pioche en fer. اصبر مازال والله مازال. هكا وفي الحديد 3 كربات حديد. هي تعمل لك pioche. مازال ماي. هكا هوا والفيديو هذايا باش توفى. وعليه؟ هكاكا خاطر ما يكفينيش الوقت. هاي تشاو. هذايا باش تكون l'épisode 2. اصبر خلينا نمشي نحط في ال chest. voilà حط في ال chest. حتى انا حط باش الكل في ال chest باش من بعديك نرجع نلقى باش نعمل chest اخر راهو خاطر ال chest تاعنا قريب يوفى. لقيت حديد. بيرجع ارجع نعملوه في l'épisode الجاي. اصبر اصبر اصبر. 1 second ما تعلقش. اصبر اصبر. هدي طلع برشا حديد انا وفيت وقت كنت هابط ما شفتوش. لقيت حديد. خويا قداني شفور. يا رب ان شاء الله ما تكسرش. يا رب ان شاء الله ما تكسرش. يا رب ان شاء الله ما تكسرش. نتكسر نجي غادي نحشك. اي بيها اطلع c'est bon راهو فيه. ضغط عليه نطلع مدروش. هكا دارنا كبرتها من فوق. يا حبيبي يا حليل. ترى هز راسك تشوف. بيبي هز راسك تشوف. ها هو البيت. هيا ادخل، حط كل شيء في ال chest. هاك عملت chest اخر، كمل ال chest هذاك من بعديك حط في ال chest الاخر. يا خلاص، شنو هذيك؟ عندي 9 حديد، شوية ولا شوية برشا؟ حط غادي يا ادم. هاي حلقتنا ذي وفات. أنا نحط باش نكيتيكم و bye bye، ciao.